السلام عليكم ومرحبا بكم في درس جديد. اليوم ان شاء الله غادي نخدموا مانش دو باز. لا مانش ديال الكورساج اللي كنا خدمنا. دونك نبداو على بركه الله. اول حاجه نحتاجو لي ميزور اللي غنخدمو بهم. شنو هما؟ غنبداو نحتاجو تور émancheur, longueur manche ou tour poignée. نشرح لكم tour d'émancheur. حنا رسمنا كورساج، هاد دوفون، ها ليبول، ها قدام. دونك l'émancheur هو هذا، l'émancheur كنعبروه باللتر غيبون كندوزو على l'émancheur هكا وكنعبروه. دونك l'émancheur هو هاد البارتي هادي كنعبرو الدوره ديالها باش نكتبوها. لونغور مانش هو كنعبرو الطول ديالكم شحال بغينا، تشوفوا الطول ديالكم اللي بغينا كنعبروه من الكتف، من عظم الكتف حتى لهاد البواني هنايا، حيت حنا بغينا لا مانش دو باز. اما لي مانش كيف ما بغينا الطول ديالهم فعلى حسب الاختيار ديالنا، على حسب الموديل اللي عندنا، حتى ما بغينا هنا ولا هنا ولا كيما بغينا. عندنا تور دو بواني هي هاد الدوره هادي، شحال بغينا فيها، بغينا لا مانش يكون نازل ولا طالع ولا عندي بالشميز ولا على حسب. دونك نديرو الدوره ديال البوني اللي بغينا. نبداو بسم الله. كنبداو نديرو خط بحال نديرو الباترون، نديرو واحد سريقه من هنا. دونك نبداو عندنا اول حاجه خصنا نفهموها هي لا تيد مانش، الراس ديال لا مانش. عنده واحد لاستوس، نعطيكم واحد المثال باش نفهمو. تخيلوا لا مانش ديال لا فيست كيفاش يكون، ولا مانش ديال التيشيرت كيفاش تيكون. لا مانش ديال لا فيست تيكون طالع من هنا وجاي على الكتف نيشان و بوينتي شويه في واحد طلعه هنا، ولكن لا مانش ديال التيشيرت لا تيجي نازل، ولا لا مانش ديال لا شوميز مثلا تيجي بيناتهم. دونك كاين واحد العمليه، حنا نعطيو لا تيد مانش تيتراوح ما بين 8 سنتيمتر حتى 14 سنتيمتر. كل ما لا تيد مانش طلعت المسافه ديالو، كل ما قربنا لا مانش ديال لا فيست. كل ما هبطات المسافه من 14 ل 8 كل ما قربنا لا مانش كل ما قربنا لا مانش ديال التيشيرت. دونك حنا لا تيد مانش شنو هو؟ غادي نديرو مثلا حنا في هذا الموديل نديرو 10، هنا غندير 10 سنتيمتر باش نخدم به شوميز او شي حاجه بحال هكا. هنا عندي مينياتور غنديرها 4. داكوغ، كندير خط. هذا هو تيد مانش، هذه المسافه اللي كنبقاو نلعبوا بها. كل ما كبرات ولا 12 13 14 15 كل ما ولينا كنقربوا لا مانش لا فيست الى اخره. كيجينا بوينت كل ما نقصنا كل ما كنقربوا لا مانش ديال الجلابه ولا ديال التيشيرت ولا ديال. دونك هذه هي الطريقه. داكوغ، هذه هي الفكره. دابا شنو غنديرو؟ غادي نعتبروا مثلا لي مانشي عندنا فيه 24 سنتيمتر، لونغور مانش فيه 56 سنتيمتر، تور دو بواني نعتبروا حنا فيه 20. هاد لي ميزور راهم زعما ستاندار، ولكن حنا خصنا نعبرو. هادو حنا حطيتهم انايا غير كيكون اغلبيه في 38 كيطلعوا بحال هكذا. دابا غادي مثلا عندنا هنا تور دي مونشو، عندنا
القطعة فيها 24، غنقصو واحد غنديرو غير 23. ديما كنقصو سنتيم. انا نقول لكم علاش نقصنا سنتيم. نكملو هنا نرجع لكم علاش السنتيم نقص وغادي نرجع. دونك هذيك 23 فين تنحطوها من هاد النقطه من هنا لتحت. كنحط هنا الزيرو وكنحط هنا الخط ديالنا هنا. مثلا هنا هذه 23. هذا القياس هذا كنحسبوه بالمسطره وكنقسموه على كنقسموه على 4. دوك عندنا 23 نقسموه على 4 ونحطوه هنا. نتوما تعبروا بالكالكولاتريس وتقيدوا شحال جاتكم، تعبروها وترسموا تعبروها تيجيكم 4 ديال لي مورسو هنايا. هما ولا 4 1 2 3. نخليوها نديرو الطول ديال الطول ديالكم تمام. مثلا اللي هو عندنا هنا في العبار اللي قلنا اللي هو 56. نديرو البواني شحال عندنا فيه. البواني عندي فيها 20 في الدور، عبرت 20 دونك غنحط غير 10 حيت النص كنخدمو على النص الكم. دونك تنحطو حنا غير 10 وكنلاقيهم. ها هو داك الكم تيبان حتى تكون لنا لامارش. دابا عندنا واحد الخدمه اخرى اللي هي الخدمه اللي هي غادي نخدمو هنا. هاد الدوره هذه اللي تكون في الكم هنا هي اللي تخدم هنا. غنوريكم لكم الطريقه. بعد ما قسمنا هاد المورسو الفوقاني، هاد لي مونشور قسمناه على 4، هاد الوسط غنخليوه ما نقيسوش الخط الوسطاني. عندنا بقى لنا جوج ديال الشريطات. هاد الشرطه الاولانيه شنو كنديرو فيها نخدمو غير بهادي. تنديرو فيها هنا ندير فيها هنا زاويه قائمه. نخدم بالمثلث الصغير ولكن ملقيتوش كندير زاويه قائمه. انا هنا درت واحد الخط شويه طويل ودرت زاويه قائمه. عاوتاني هنا كذلك هاد الخط هذا درت هاد الخطيط الطويل هنا وهنا درت زاويه قائمه. داكوغ. هنا غادي نطلع بواحد فاصلة من 1.2 حتى لواحد ونص. شحال ما بغينا يكون طالع هاد الراس هاد الكم هذا. دونك هنا انا ندير مثلا 1.5 سنتيم. داكوغ. دونك عبرتها من هاد البلايصه هادي حتى لهنا. وهنا عاوتاني غنهبط بسنتيم. سنتيمتر هي 1 سنتيم. دونك هنا 1.5 سنتيم. شنو كندير دابا؟ بعد ما درنا هنا الزاويه القائمه وعبرنا 1.5 في هذا الخط اللي طلعنا ودرناه، عاوتاني هنا عبرنا 1 سنتيم وهبطناه. غادي ناخد كوب ونخدمو بواحد الطريقه. شنو خاصنا نديرو؟ خاصنا نخليو هنا واحد البلاصه شويه بلا، ندوزو لا مانش على هاد الخطيط اللي درناه د 1.5 وندوزو من هنا نستقلنا بحال هكا. داكوغ. دوزت هنا شويه، خليت هنا شويه بلا ودوزت لاكورب على هنا وحبست هنا. هاد النقطه اللي قلنا ما نقيسوهاش نخليوها. لاكورب كي كانت بحال هكا كنقلبوها وكنجيبوها عاوتاني هنا وكنخليو هنا بلاتيتود عاوتاني. حتى تعطينا واحد العليم. هنا كنلاقيوها مع الواحد اللي هاد 1 سنتيمتر.
خليت شويه بلا، دزت على هاد واحد ونص اللي درنا، وعلى هاد الخط قلبت لاكورب ودزت هنا، وهنا عاوتاني خليت شويه بلا، دونك نخليو بلا هنا وهنا وكندوزو. كيجينا هاد الخط داير هكا. هاد الخط اللي كان طولة ولا منحني راه هو تزاد فيه ديك الواحد اللي كنا نقصناه لي مونشي رجع 24، وغير كبينيش على هاد 24 عاوتاني، حيت هنا عندنا 24 سنتيمتر، نقصنا الواحد باش ما نجيو نديرو هاد التمويجه هادي تزاد ديك الواحد ونوليو في 24 اللي درنا. دونك هكذا. دابا حنا غندوزو لابارتي الثانيه اللي هي هاد البلاصه هادي. دونك غندوزو هاد لابارتي هادي، غنقسموها على جوج. شحال منا عندنا هنا في العبار نقسمو على جوج ونديرو خط. دابا نخرجو عاوتاني هنا كيف ما هنا درنا داك الخط خرجنا بزاويه قائمه، خرجنا بزاويه قائمه حتى هنا تنخرجو بزاويه قائمه. هاد الخط اللي خرجنا به كنعبرو عليه سنتيم، كنلاقيو من هنا لهنا لهنا، كيجينا بحال مثلث. شنو مثلث سي صا. احنا درنا هكا وهكا، غادي ناخدو لاكو ونقادرو هاد البلاصه هادي ما تبقاش بوانتو. داكور. دونك هاد البلاصه هي قادينها ما تبقاش بوانتي. علاش درنا هادي؟ باش في هاد الكوع هذا هنا باش تدخل، باش تجي ديك الدخله في الكوع. دونك هادشي علاش جو بونس كو طريقه سهله وبسيطه. نعاود ندير معكم واحد الشرح مبسط. باش نخدمو لا مونش خصنا نعبرو لي مونشور ديالنا ونحطوه، نعبرو الطول ديالكم شحال بغيناه، نعبرو تور دو بواني شحال بغيناه. و لا تيت دو مونش قلنا كل ما طلع العدد ديالو كل ما ولا بوانتي قريب لا لين د لا فيست الى اخره مثلا. و لا فيست راه كنخدموها بمونش طاير، ولكن لي لين تيكونوا بحال كيكون لا مونش يجي طالع بحال. دونك كل ما طلعنا كل ما كيجي بحال لا مونش لا فيست، كل ما هبطنا يجي بحال لا مونش ديال تيشيرت ولا ديال الجلابه ولا ديال. دونك هاد العدد بحال شي متوازن، كل ما طلعنا كل ما عطاتنا واحد لا تيت مونش طالع، كل ما هبطنا كل ما عطاتنا لا تيت مونش نازل صافي. دونك شحال ما بغينا هنا طالع تطلعوا، شحال ما بغينا هنا تنزلوا. هنا درنا 10 درتو نازل شويه درتو بحال الوسط درت 10. دونك 10 هي اللي عطاتني هاد الرانين هذا. هاد القياس ديال لي مونشور نقصت واحد ودرت الخط هنايا وقسمت على 4 وعلمت هاد 4 ديال لتخي. هنا طلعت بزاويه قائمه في الخط الاول، والخط الثاني خليته، الخط الثالث هبط بزاويه قائمه، الخط الثالث هبط بزاويه قائمه. الاول طلعتو، الثاني خليته، والخط الثالث هبط بزاويه قائمه. هنا طلعت بواحد ونص وهنا هبطت بواحد ولاقيتهم. هنا خليت شويه ديال لابلاتيتود وهنا خليت شويه ديال لابلاتيتود باش ما تجيناش هنا ديفو. ودوزت لاكورد في الاول خدمت بها بحال هكا وعاود قلبتها هكا ولبست عليها. كملنا هنا درنا بواني وصلنا عندنا 20 درت 10 هنا بواني. دونك مارش وهنا هاد القياس هذا اللي كنا عاقينا عبرتو شحال فيه 40 ولا 43 ولا شحال فيه، قسمتو على جوج ودرت خط وخرجت هاو بزاويه قائمه، خرجت بسنتيم واحد ودخلت هنا بالمسطره جات بحال مثلث ودرت لاكورد هنا باش ما يبقاش بوانش، باش يجينا لا مونش مجموع هنا من الكوع. هذه هي الطريقه ديال لا مونش دو باز. وكيجي الرانين ديالو مزيان
نتمنى يكون وصلتكم الفكره، وان شاء الله تشوفوا الكور ديالكم، ونتلاقاو في الدرس الجاي. نديرو دي ترانسفورماسيون ديال لي مونش ان شاء الله.